تست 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 1 تست 2. يلا ستاند باي. يلا خلينا نفوت على التقرير. ستاند باي. أولاً، تعتبر كتلة المستقبل أن زيارة قداسة البابا بنجيروس السادس عشر إلى لبنان ستشكل علامة فارقة لما لهذه الزيارة من أهمية بالغة على مستوى ترسيخ لبنان الرسالة في العالم نموذجاً للعيش المشترك بين الأديان، ولما لقداسته من دور وتأثير على المستوى العالمي. وبهذه الحال فإن الزيارة تشكل خطوة متقدمة لدعم لبنان بصيغته الراهنة القائمة على العيش الواحد المستندة إلى الديمقراطية والدولة المدنية وحقوق الإنسان القائمة على الاستقرار والسلام الداخلي في مواجهة كل التجارب الشمولية والإلغائية ومحاولة السيطرة وضرب التعدد. إن كتلة المستقبل التي ترحب بقداسة البابا ترحيباً كبيراً تأمل أن يكون الإرشاد الرسولي الذي سيعلن عنه خلال الزيارة منطلقاً لمرحلة جديدة للبنانيين والمسيحيين في لبنان والمنطقة. وفي السياق ذاته فإن الكتلة تنوه بالزيارة التي قام بها البطريرك الماروني مار بشارة بطرس الراعي إلى منطقة الشوف كخطوة أساسية على طريق استكمال المصالحة بين أبناء الجبل الواحد، مما يعزز الوحدة الوطنية في مختلف الاتجاهات. ثانياً، توقفت الكتلة أمام المواقف التي أعلنت على لسان فخامة رئيس الجمهورية ميشيل سليمان في اليومين الماضيين، والتي شددت على التمسك بسيادة الدولة على أراضيها، إضافة إلى تمسكه بالدفاع عن لبنان وسيادته وحدوده وأمنه واستقراره في مواجهة محاولة زعزعة الأمن فيه. والكتلة التي تنوه بمواقف رئيس الجمهورية في هذا الاتجاه ترى إنه يعبر عن آراء أغلبية اللبنانيين الطامحين إلى وطن حر سيد مستقل. ثالثاً، تؤكد الكتلة على دور القضاء في متابعة قضية المجرمين سماحة والمملوك بأساسها وبمستجداتها في الساعات القليلة الماضية، وصولاً إلى إنزال أشد العقوبات بالذين هددوا أمن الوطن والمواطنين. وتشيد الكتلة في هذا المجال بدور الأجهزة الأمنية في كشف خيوط الجرائم الإرهابية وحفظ الأمن والاستقرار. رابعاً، توقفت الكتلة أمام الخطوة المرفوضة والتي تمثلت في التوقيت الملتبس لإطلاق الضباط الذين كانوا موقوفين في جريمة اغتيال الشيخين أحمد عبد الواحد ومحمد حسن مرعب في جريمة الكويخات. والكتلة التي تستنكر أشد الاستنكار هذه الخطوة المدانة تؤكد إنها وعائلات الشهيدين وأهالي الشمال وعكار وقوى 14 مئذار لن تسكت أو تستكين أو تسمح بأن يتم تجاوز الحقوق الطبيعية للشهداء في محاكمة المجرمين ومحاسبتهم. وستكون الأيام المقبلة بعد انتهاء زيارة قداسة البابا إلى لبنان على موعد مع عدة خطوات لمتابعة هذا الموضوع وإعادته إلى الطريق الصحيح. إلا أن ما استوقف الكتلة وطرح الكثير من الأسئلة هو أمر التدخل في شؤون القضاء
للتأثير على عمله وتسييره بفعل الضغوط السياسية، ما يعطل إمكانية تحقيق العدالة ويضعف الثقة بالمؤسسات الوطنية ويطرح احتمالات خطيرة ومتعددة. كما أن الكتلة تجدد مطالبتها بتحويل هذه القضية إلى المجلس العدلي. خامساً، تنوه الكتلة بالخطوات التي أقدم عليها الجيش اللبناني في اليومين الماضيين من ملاحقة المخلين بالأمن وتحرير بعض المختطفين من المواطنين السوريين وملاحقة مختطفيهم في الضاحية الجنوبية، آملة الاستمرار في ذات الاتجاه من الممارسة على أمل بسط سلطة الدولة على كامل أراضيها، وعلى أمل أن تكون هذه الخطوة مقدمة للاستمرار والمتابعة بجدية في الاتجاه ذاته. سادساً، إن الارتباك الكبير الذي تعيشه الحكومة في مقاربة ملف سلسلة الرتب والرواتب كما غيرها من الملفات أدى إلى انعكاسات سلبية على الاقتصاد الوطني والوضع المالي ولقمة عيش المواطنين، انطلاقاً من الوعود الكاذبة التي تطلقها هذه الحكومة. سابعاً، تشدد الكتلة على أهمية أن تعمد الحكومة للتخفيف من معاناة الناس في ظل استشراء غلاء أسعار المحروقات والمواد الغذائية، كما تطالب الكتلة وزارة الزراعة في إيلاء مسألة تصريف المنتجات الزراعية، وعلى وجه الخصوص موسم التفاح في المناطق الريفية، الاهتمام الكافي، لأن عدم تصريف الإنتاج الزراعي يشكل ضربة للمزارع الذي يعيش من هذا المردود. ثامناً، تستنكر الكتلة أشد الاستنكار القرار الذي اتخذه الحزب الديمقراطي الأمريكي باعتبار القدس عاصمة لإسرائيل، إذ يعد هذا الموقف انقلاباً على الشرعية الدولية وانحيازاً سافراً للموقف الإسرائيلي، وهو مخالف لقرار الأمم المتحدة والقانون الدولي التي تعتبر الأرض الفلسطينية المحتلة في العام 1967 أراضي محتلة بما فيها القدس الشرقية. انتهى البيان.